مرحبا أصدقائي الحلوين، في هذا الدرس سنتعلم رسم سيارة الإطفاء. نبدأ برسم خط أفقي للشارع، ثم للعجلة ندور وندور مرة أخرى، ونرسم دائرة في داخل العجلة. بعدها نرسم خط أفقي للجزء الأسفل من السيارة، خط خط وخط. على الطرف اليمنى من السيارة نمد خطا من الأسفل إلى الأعلى، ونرسم خط آخر من الأسفل إلى الأعلى موازٍ للخط الذي رسمناه سابقاً. والآن خط أفقي وخط موازي آخر، ونغلق الشكل بخط عمودي هنا وهنا. لنذهب الآن إلى الطرف الآخر من السيارة ونمد خط عمودي، ونغلق الشكل بخط أفقي. للنافذة نرسم مستطيل بخط من الأعلى إلى الأسفل وخط مشابه موازي، ونغلق شكل النافذة بخط أفقي واحد وخط أفقي ثاني. نرسم مستطيل في الجزء الأمامي من السيارة، ونمد خط من الأسفل إلى الأعلى، ونغلق الشكل بخط مائل. للضوء الأمامية للسيارة نرسم خطا من اليمين إلى اليسار، ومن الأعلى إلى الأسفل، ومن اليسار إلى اليمين. نذهب إلى الجزء الأعلى من السيارة ونرسم قوس لرافعة السلم، ثم للسلم نمد خط مائل وخط آخر موازي، ونغلق شكل السلم من الطرف الأول والثاني. بعدها نقسم شكل السلم بثلاث خطوط وخطوط مائلة. على السيارة نرسم مقصورة التخزين على شكل مربع، والمقبض على شكل مستطيل صغير. لخرطوم المياه نرسم شكل حلزوني، ندور وننهي شكل الخرطوم بمستطيل صغير. وأخيراً لمصباح التنبيه نرسم خط مائل قصير وخط مائل آخر، ونغلق الشكل بخط أفقي. والآن هيا لنلون رسمتنا. هل تعلمون بأن سيارة الإطفاء هي عربة صممت خصيصاً للمساعدة في إخماد الحرائق؟ أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك، واضغطوا على شارتنا في منتصف الشاشة ليظهر زر الاشتراك. وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.